أسهل طريقة لتغليف الصناديق القديمة كما كتشوفوا معايا غادي نستعمل الورق مع غراء الخشب. هاد الطريقة هذه باش لإخفاء جميع العيوب التي تكون في الصناديق القديمة. فهذه هي الطريقة، تابعوا معي لتروا طريقة التزيين لهاد الصناديق هذه. صراحة طريقة سهلة وجميلة جدا، ستعجبكم إن شاء الله. تابعوا معي الفيديو. بعد انتهاء هذه المرحلة نتركهم طبعا يجفوا جيدا. بعد أن يجف العمل كما ترون سأستعمل الأكريليك الأبيض لصباغة الصندوق بأكمله. وعند الانتهاء تابعوا معي. والآن سأستعمل الإسمنت الأبيض مع الماء حتى أحصل على عجينة متوسطة الحجم، لا غليظة الحجم ولا خفيفة. كما ترون سأستعمل هذه الرشمة استنسيل، الرشمة تكون من البلاستيك جاهزة. سأقوم بوضع هكذا العجينة فوق الرشمة لأترك رشمات على حسب الذوق. تكون هذه الرشمات فيها جميع أنواع الرشمات، روعة. أنا هنا استعملت رشمات بسيطة ولكنها تعطي جمالية رائعة. فهذه هي الطريقة. بعد ما غادي نستعمل هذه عجينة الأسمنت التي قلت لكم مسبقا هكذا. وطبعا بعد انتهاء العمل كذلك سنترك هذه العجينة تجف جيدا لنقوم بصباغة العمل. فاتبعوا معي. كما ترون نضع العجينة فوق الرشمة ثم نسحب الرشمة البلاستيكية وتغسل جيدا، ثم نقوم بإعادة العمل مرة ثانية وثالثة لأن تبقى لدينا لأنها من البلاستيك هكذا. الصراحة الناس الذين يحبون الأعمال ولكن يجدون صعوبة في التطبيق، فهذا الستانسيل أو هذه الرشمات الجاهزة فوق البلاستيك تسهل العمل وتعطي نتيجة جميلة جدا. سأقوم بعمل هذه الرشمات البسيطة فوق لدي صندوقين إن شاء الله. هذا الفيديو صندوق والفيديو الثاني إن شاء الله الصندوق الثاني هكذا. تابعوا حتى ننهي العمل. ودابا ان شاء الله غادي نقوم بعمل عجينه السيراميك السهله السريعه. فقط النشا وغراء الخشب يخلط جيدا حتى تصبح العجينه على هذا الشكل. وعندما نقوم بالتدليك كما ترون اضيف زيت المائده العادي هكذا واتركها الفها في بلاستيك الغذائي واستعمل المقدار الذي ازين به كما ترون هكذا حتى لا تجف لنحتفظ بها. هنايا كما كتشوفوا معايا طبعا عندنا كاملين بينا عندنا المحافظ القديمه او السيكان باللهجه ديالنا. غادي نديو منا السميطات والحاجات اللي كيكونوا في كديكور للتزيين. هنا قمت بتقطيع هذه الاشياء من المحافظ القديمه وغنلصقها بالسيليكون الساخن هنا لأعطي جمالية للصندوق.
وكذلك الأحزمة المحافظ أحاول أن أضعها هنا للتزيين. المهم استعملت عدة أشياء تكون لدينا في المنزل. هنا استعملت الشعرة الخاصة بالجبس، بأعمال الجبس معروفة جدا بالنسبة لأعمال ديال الجبس. فهذه الشعرة هنا استعملتها للتزيين، وكذلك غنستعملها بدل السلك. سأعوض هذه الشعرة بدل السلك. بالنسبة لعجينة السيراميك، القلب أو الوردة التي سأزين بها الصندوق، فتابعوا معي الفيديو لتروا الطريقة. وهنا كما ترون سأستعمل هذه الشعرة للتزيين بهذا الشكل. طبعا بعد أن جمعتها بغراء الخشب، لأن كما هو معروف الشعرة تكون متفرقة، فأجمعها بغراء الخشب وأزين بهذه الطريقة وألصقها بالسيليكون الساخن. هذه هي الطريقة، تابعوا معي. ودابا سأزين بعجينة السيراميك. سأقوم بعمل وريدات وقلب صغير. المهم فقط باليد، أشكال باليد. أحاول أن أستعمل شعرة الجبس بدل السلك وأقوم بالتزيين مباشرة. تابعوا معي.
طبعا بعد أن جف العمل الصندوق جف العمل جيدا. كما ترون صبغت في البداية ألوان الأكريليك الأسود، وعندما يجف الأسود سأستعمل هنا البني والأخضر واللون الذهبي. هنا أستعمل الألوان، هذه التقنية كما ترون إدماج الألوان مع بعض لنحصل على هذا الشكل. الأكريليك في البداية نتركه يجف. كما ترون سأضع البني والأخضر والذهبي، أحاول أن أدمج الألوان مع بعض لتعطينا هذه النتيجة. فهذه التقنية هذه خاصة معروفة بهذا الشكل، صراحة تعطي جمالية رائعة للصناديق. وكذلك كما ترون حتى عجينة السيراميك التي قمت بالتزيين بها أقوم بنفس التلوين هكذا. فتابعوا الطريقة، صراحة هذه التقنية تكون يعني تتبع بالعين أكثر من العمل. طريقة سهلة جدا، فقط إدماج الألوان وتعطي نتيجة رائعة. تابعوا إلى النهاية لكي تروا النتيجة النهائية.